قال لك يا سيدي، هذا واحد المغربي والفرنساوي والامريكاني مشاو للبحر، هو يخرج لهم الجن ديال البحر، هو يقول لهم يلا لوحوا شي حاجه في البحر وإلا لقيتها نجي نذبح مولاها. الامريكاني هو يحيد واحد خاتم صغير من صبعو لاحو، هو يلقاه الجن وجا ذبحو. وجا الفرنساوي هو يلوح واحد السلسله رقيقه ديال النقره، هو يدخل الجن ولقاه حتى هي ورجع ذبحو. وجا المغربي هو يلوح شي حاجه بيضاء، والجن هو يدخلو وعيا ما يقلب والو، هو يرجع عند المغربي وقال ليه التاج الاحتيام سخوط الوالدين، عاقر راك معفي من الذبيح. هو يقول ليه المغربي راه لحت الكينه ديال دولي بران. قال لك هادي واحد المغربيه تزوجات بشينوي وما يولدوا وليد، ودوز شهر ومات ليهم. ايوا وقال لك بقات الجنازه كامله وهي كتقول كنت عارفه غادي يوقع هذا الشيء، كنت عارفه. وما يسولوها الناس قالوا ليها اش كنت عارفه، هي تقول لهم كنت عارفه باللي السلعه ديال الشينوا ما كتطولش. قال لك هذا واحد المغربي تزوج بواحد السويديه، هو يشرح لها على الاسلام مزيان حتى سلمت. وفي الصيف ملي جابها المغرب جلست شي مات هنا، وهي تقول لها وعائلتك فوقاش غادي نسلموا. قال لك هذا واحد خاينه مرض، هو يقول لمراته عيطي لي على سيارة الإسعاف راني مريض بزاف. وهي تقول لها اشحال الكود ديال تليفونك باش نعيط ليهم، راه تليفوني خاوي من الشارج. هو يقول لها صافي بلاش راني فاتني الحال. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف ما العاده اخوتي ديروا لي ديك جيم الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين، وعباش كدعموني وصاف. وإلا ما درتوهاش الخبر في راسكم وفرجة ممتعة. قال لك هذا واحد خاينة فتح حديقة الحيوانات ودار الدخلة ب100 درهم، وحتى واحد ما دخل. ايوا وهو يرد 50 درهم والو، الحديقة بقات كيف ما هي، هو ينزلها 20 درهم والو، هو يدير الدخلة فابور، هو يبان لك على الزحام ديال البشر وكل شي داخل، هو يسد عليهم الباب وطلق عليهم السبع ودار ليهم الخرجة ب200 درهم. قال لك هذا واحد خونا استقبلته مراته في المطار وعطاته المصحف، هو يبتسم وقال لها شكرا، والصراحة هذه أجمل هدية. وهي تقول لها وتاش من أجمل هدية، هذه بيرة تسرق ليا، التحلف ليا باللي ما بعتيش قبل ما تسافر. قال لك هذه وحدة حاملة واتفقت مع راجلها قبل ما تولد، قالت لها اشبان لك إلا تزاد عندنا ولد نسموه مبروك، وإلا تزادت عندنا البنت نسميوها مبروكة. هو يقول لها صافي واخا ماشي مشكل. ايوا والسيدة مشات تولد ودخلت عند الطبيب، والراجل بقى كيتسنى على برا وبقى شحال وهو كيتسنى، وشوية وهو يخرج عنده الطبيب وقال لها ألف مبروك، وهو يسخف في الراجل المسكين يسحب لي ولدات ليه 1000 دري. قال لك هادي واحد شيبانية باركة في الطوبيس، وشوية وهو يطلع واحد دري وبرك حداها وما عندوش مسكين باش يخلص. هو يقول لها الوالدة عافاك خلي لي ديك الورقة ديال الطوبيس، والسيدة تقول لها صافي واخا وليد
اخليها حتى نبغي ننزل ونخليها لك، وخونا هو يبقى بارك، وشويه وهما يطلعوا كونطرولات قبل ما تنزل ديك المراه، وبقاو جايين مع الطوبيس وكيقولوا ورقتك انت، ورقتك انتي، ورقتك انت، حتى وصلوا عند المراه وما يقولوا ليها ورقتك انتي، هي تقول لهم لا وليدي راه موصيني على هذاك الطفل. قال لك يا سيدي هذه وحده سولات واحد الدكتور اخصائي في العلاقات الزوجيه وفي واحد البرنامج اذاعي، قالت ليه راجلي كيدوي بزاف ملي كيكون ناعس، اشنو نعطيه؟ هو يقول ليها اعطيه فرصه يدوي وهو فايق. قال لك هذا واحد المكلخ ولد بنيه وتزادت مع 12 ديال الليل، وشويه وهو يبان لهم جايب واحد الزرواطه وموس وجاي كيتهدد وكيقول له انا غنقتل هاد الدريه وانا غادي ندير وانا غادي نفعل، وما يقولوا ليه الناس يا ودي الله يهديك واش الدريه يلا تزادت وتبغى تقتلها؟ هو يقول لهم هادي من النهار الاول وما داخله ليا حتى 12 ديال الليل. قال لك هذا واحد المواطن مغربي مسكين اتقهر بغلا الاسعار ومشى للسوق باش يتقدى لولادو، هو يلقى كل شي غالي، وملي كان راجع للدار هو يطلع ليه الدم وبدا كيعاير وكيقول له يا الحكومه يا بنت الكلبه، انا ما يشدوه البوليس وداوه، هو يحكم على القاضي ب3 شهور ديال الحبس، والمحامي هو يقول للقاضي يا سيدي الموكل ديالي ما ذكرش اسم الحكومه، ربما لا يكون تهدر على شي حكومه ديال شي دوله اخرى. هو يرد عليه القاضي قال ليه لا راه ما كايناش شي حكومه بنت الكلبه من غير ديالنا حنا. قالت ليه جلالي بغيت نهار تجيني الموت نموت في الاحضان ديالك الجلالي. ويرد عليه الجلالي قال ليه احنا بالله وشرع معاك انتي موتي وانا صيفتيني الحبس. والى هنا قد سلينا حلقات اليوم، والى عجبكم الفيديو ضحكتوا شويه ديروا لي ديك جيم الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين، وديروا ابوني للقناه باش يبقى يوصلكم كل جديد، ودوزوا بخير. اوروفوار.